يا صباح المسكي والعنبر، يا صباح الشهدي والسكر. كملي. يا صباح النور، يا احلى صباح. يا اخي انت كي تدريني في الكونسيرفاتوار تحبيني نحفظ الغناء. لا سامحني، انت الكونسيرفاتوار هو club de chant، مشيت له مره قرينا على حسب داد قلبي يا ابويا وبنتي الشايبيه. المهم حفظت. الحب راهي، وانت ما حيت عمرك ما تسمعيش في تونس في الاذاعات لحد شيء. والله ما نسمع الحب. حسيلو صباح الفل والورد والياسمين. قولي لي فرشي يوتيوباتي عاد. كملي من الجمله. صباح الورد والفل والياسمين. حلوين. على السعد سامحيني message حلوين. مرة حلوين حلوات، سمحين وسمحات. يا ربي. نعملوا لها القهوة ولا ما نعملولهاش؟ ما نستاهلش، ما نستاهلش، ما نستاهلش. برا شربي قهوتي، برا ما نستاهلش. حسيلو هاك باش تقضوا معايا اليوم انا ونديا، ومازلت مشني عارفه. حنا كيف ما قلت لكم انا مازلنا راكشين في دار اختي. اليوم باش نهبطوا ما نعرف باش انا يا باش نهزها لودفيكسبورغ وين تسكن اختي الاخرى، يا باش نعاود نهبطوا لشتوتغارت، خاطر هبطنا لشتوتغارت. شفتوا شوية في الانستغرام، اما هبطنا juste على هي بقيت عاقلة السويعات. تقولي نقول لك باهي جد دوري. بقينا شوية سويعات قليله جدا جدا، ومن بعد شفت الدنيا معناتها، شفتك شوية شتتمت العباد تسكن شتوتغارت تعرف ما تعرف شنو نحكي. شفت شوية وسط البلاد، الشارع الكبير تاع وسط البلاد، ما شفتش برشا حنانه مسكينه الحلوة. الحلوة ما دورتونيش والله. الحلوة والحلوات ما دورتينيش، ما دورتينيش. عطينا حتى تجيب حذايا المنشي ترى نزلك عطيك بالحق تدوري بالباهي. هاي خلينا نمشيو نفطروا رقدتي لهنا. حاسين هاكم معانا في النهار كامل. راه مش كان نعطيكم ال sans plomb حتى انتم تعطوني. هاي خذي sans plomb. ما يأثر ديما تجي دولة 100 دينار sans plomb، 50 دينار sans plomb. خذي الحنين، خذي الحنين، خذي الحنين، حنينه راك. يا اخي شبيك ما انت وجهك ما يصبحش مبشبش كيفي. الغالب انا جا من ربي، لا مش ننكر، من ربي خشمي كبير. كيفاك مالك نطلع في l'ascenseur؟ كي نطلع في l'ascenseur يبدا l'ascenseur معبي خزيري يقول لي شمس فشي خشمك، فشي خشمك. فالمتنمر انا زوجي انا خشمي كي خشمي هو راه متنمر عليا. انا خشمي شوفوا خاطر خشمي ما كيف في شيء، خشمي با هو الكبير. علاش نحكي لكم انا بربي على الصباح اللي خشمي واحد ربي يعطينا قد قد. اش نقول لك غير امي يحرز لك اللي انت امي. en plus تجي يحكموا عليا في الكاميرا كان نعنفك ولا نعمل لك حاجة ولا كي تقول عندك لا قولي شو عملتي لي امس بالعلاج. لا مش تنقول. الحاصل هذاك هو قلت لكم نخرج ندوروا مع بعضنا اللي باش نعملوه في النهار. هكا معانا فيه هكا ولا الحنين، هكا ولا البنين، هكا ولا الكبيرة. قوم يا سيدي بيبي التنويع. نحط لكم كيتين اخرين. نحسيكم تتفرجوا معنا في اليوتيوب كانكم معنا في الدار. كل فيديوهات حلوة تلقوني نستعمل في الكيسان الابيض، نقول تقولوا هذا عندهم كان الكيسان الابيض ولا لقاكم منه. خلينا نوعوا نستعملوا كيسان هذوما نحبهم. نعمل قهوة اللي هي قياسة الحبايب لو طون اللي هي ذولي تمسح في السد صباحة على الصباح تسري. أهلا محل هو تو أنا عندي صباح 9 نجيو هذولي صباح بدا وقتاش بدا صباح 6 5 وقتاش بدا اليوم صباح. البسكوتة تحب تاكل البسكوت قالك على الصباح. شوفي ماني شرينا عاودنا لقيناه شافتها همارة. اما كملوك قبل ما تروحوا صراحة بنين على الاخر. يهبل الصحن تاع في الواحد. نوريكم فطورنا عظيمات والحليبات والبسكوت للبسكوتيه المقرمشه. ما تحبي صبليه ولا بالجوز الهند؟ جوز الهند. انا team sablé على الاخر. شو بيها هذا المسرح مش يضحك. ونجيبه تحب اللي هكا بال sablé بال noix de coco بنين على الاخر. موجودين في الباني الباكو نتاع الوحدة فيه معناتها يا صبلي يا اما جوز الهند ب 2.29 يورو. انا الصبلي واللالي ادمان ادمان ادمان. سامحوني نودكم مشاهيكم. روح شوش روح شوش روح شوش. وما داخل معمول والعجون معجون نتاع المشماش الخوخ. لا مش الخوخ، المشماش هو الخوخ. الخوخ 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 باش خوخ الخوخ. voilà نخليكم شوية updated. نجيو مازلت تنظف ال salle de bain. انا عملت سلطة غله خاطر الغداء déjà حضرات. نجيو فقط قبل برشا عملت صوص مقرونة وبقى كان باش تصمت المقرونه. وانا عملت سلطة غله باش نزيد سلطة خضراء. الحصيل حب جيت نخزر لها العادة تجيني فيها اكثر الوان، حسيتها كلها orangé. كل مرة نجي نشوف الفريجيدير شنو الغلة اللي عندنا تطلع orangé اكثر من اللي قبل. بديت كالعادة بال banane، بعد زدت التفاح طلعت صفرة، زدت نزاز طلعت صفرة. حلت فريجيدير نلقى كاكي ما عرفتش شنو ندوله هنا، كاكي ما عرفتش كاكي مانيش عارفه شنو ندوله. حصيل زاد orangé، حليت اكثر نلقى برتقال orangé. خرجت كلها صفرة orangé، ما فيها حتى لون اخر. مبينة على الاخر صبيت عليها هكا شوية jus d'orange. نودكم مشاهيكم. طيب باش نعملوا سلطة الخضراء. راس الحبايب حلو. لا راح طب كنت نقول بس الحبايب قاعدة تنظف ال salle de bain خاطر فطورها طايب على بكري sauce مكرونه. هاي نوريكم صوص مكرونه. الناس الحارقه اللي فطورها طايب من 6 تاع الصباح. هاتي تعالي حلي هاي الكوكوطه دي ما عرفتش نحلها. زي عرفت والله. شوفوا المرة الوحيدة قلت ما عارف شيء بالمول. فرجة الثوم زاد مشي سخونة، راهي مشي مسخنه من الصباح. حسيلو ها نودوكم نشهوكم. هاي باقي نجي صوت الكنيسة يقلقك بالله متعود بيه. هاي باقي السليطه الخضراء. كيفاش يقولوها هي؟ هذه اسمها سليطه ايش نسموها؟ يعني الموجود. كل شيء نحل ما لقيت، نقول ما لقيتش كل شيء ما لقيت. نحبك كي امك. هو عملت بالموجود، نلقى طرف خاص عملت طرف طماطم، عملت وزدت على شوية زيتون شوية فجل. لا بلاش طن تعملها بالفيتا. هاي عندنا خاطر فيتا بقت. شحال؟ جبن المالح ولا بتكون خاطر باش يفسد. ما انا قلنا عاد نعملوا الموجود اللي باش يفسد. هي فاهمك. امس عملتها بزاد زيت عاودي اليوم مش لا لا والله ما نعملها كان بهذه ما يفسدش. حكيتك صديقتك تخرج معاك. لا للفساد قولوا لها لا للفساد باش نعملوا كان هذا باش ما يفسدش. انا علمتك القاعدة حتى الطن المحلوله من نامس حليناها من لا فرغت هذيك. لا والله مازال فيها. ولا فرق. باهي صحة فرحه ما لا برحت هذاك صحة. ولا فرق عملت اومليت. صحة. هاي سيدك سلايطه السلوطه المزيانه البنينه، زدت عليها طريف الفيتا وزدت عليها طريف فلفل اكحل وعصره قارص باش ملح خاطر الفيتا ملح، و déjà انا حاطه فيها زيتون مش عارفه كان بينكم ها وين الزيتون. توا باش نشخشخوها شوية خاطرها سلاطه ارداحي عملناها بالخضره juste الموجودة. هاني زينتها الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هاني زدت عليها شوية noix de cajou. Noix de cajou شو اسمها هذا؟ Noix de coco. Noix de coco. ما عرفت مني. اي بعدين نقول noix de cajou كان انت تقول noix de coco. شو اسم هذه؟ شو اسم الزوزه بالفرنسي؟ الزوزه الزوزه اسمها الزوزه. هي مش اسمها بالفرنسي. ليلي يا ربي هاي ما ضربنا ما ادري ايش حصيرو انا نسيت والله نسيت. المهم سلطة وبنينه هذاك هو. سمعت الاخر قلت لي noisette. ايش نعملوا اسم عندنا احنا تحب يسموها يا اخي كل هما يسموا noix de زوزة. كل هما يسموا اسمها الزوزة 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 العزوزة. والله نسيت قسما بدين الله. ضربها يا خويا اسمها بالالمان فالنوسة باهيشي بالفالنوسة هاي فكون. بالفرنسي مش مشكلة، ديك اصلا لغة مستعمر مش متاعنا هكا ولا نجيو كيما نلقوش الكلام ردوها لغة مستعمر. اجي نجيو عملت سيره مع السلاطه. شو وسع كبير. تعالي جي اشكريني ومدحيني، تعالي اشكريني باش نلقى زوج المستقبل يا ما. سالتيني تاع المكرونه بالصوص. ماني حنا باش نلقى زوج المستقبل، تعالي اشكريني. تعالي اشكريني على السلاطه. شكرا جزيلا على العصبة. العصبة اللي طيبتي. السلاطه عملتها لكم العصبة اللي جابت السلاطه تاع الصباح طيب. واحد تشكر على سلاطه. انت ساعة مش باش تاكلي لا من سلاطه الخل ولا سلاطه الخضر وانت تموتي. اي باهي مش كان نموت نموت ما باش تحرميني من وانت تموتي على سلاطه باش تحرميني من. باهي ميسال شو انت تموتي على مقرونة بالصوص باش كتبتو كيما انا. انت تاكلي ما كلتي ولا انا ما كلت. والله لاني عطيتها هاي ساعة تحب السلاطه مش ماكله السلاطه. اقعدي تفرجي بعينيك وموتي بقلبك على سلاطتي السمح اللي ب noix de coco كما تقولين. وخيتكم هاني بديت نحضر في روحي ونصور في ريال ومن تشوفوا ترموا على انستغرام. هاني حاجة حويجه نبدا نحضر في روحي نفس الشيء هو التحضير ال preparations هما اصلا المحتوى نتاع الريال le temps اللي نجيو ايضا اللي باش تدوش ولا تحط في الغداء ما نعرفش حاسيلو هذاك هو. ومن بعد اتو نشوف شنو باش يصير. اما entre temps نخلي نحاول ال maximum نخليكم updated باش نحضر روحي نقد الشعيرات نقد المكياج نخلي juste اللبسه كتبدا نجيو تلبس نبدا نلبس في نفس الوقت. ليه يقولوا لي est-ce que انا وحدي عندي الفازة دي ولا عندي هالشعرات اللي قداميين نظامه لا نفهمها ولا تبين الجهة اليسار لا تبين الجهة اليمين. جو هكا ما يحبوش يمشوا في حتى جهة. ها هم ساعات نقول نعمل لكم نقول لحم ولا ساعات تطلع لي كلبه بنت الكلب يذبعوني وما تقوليش اعمليهم بك اكل مشطه ذاك الحديد، خاطر نعملهم راني هكاك وشي ما تحبوش يتقسموا قد جملة. هاي ترى هاي خير. قاعدة نعمل في الشعيرات، بتستغل الفرصة وندلل روحي ودللت دست الحبايب. هذه نتاعي نتاع نجاوه، هذه نتاع نجاوه، هذه نتاعي حليتها باش نعملها، والاخرى نستنى في نجاوه باش وقتاش باش تعملها باش نديري عليها. قولي لي طلعاه، قولي لي اطمزي بها عينك، قولوا لي اطمزي بها عينك. صعبة، حطوها شوية. Very nice. خلينا نستغلوا ال vlog ونوريكم فازة تحفونه كيفاش تعملوا شعركم bouclé بال plaque. اهم حاجة ما قبلها تكونوا عاملين سيروم ولا حاجة، اولا تكون فيها heat protection، وثاني حاجة تعاونكم باش كي تهبطوا هكا بال plaque تيك تاك ما يتقلعش الشعر. هكا عامله سبله. انا خلينا نوريكم، لازم على الاخر تعملوا heat protection تحموا شعركم من الحرارة. والحاجة الاخرى المهمة برشا انكم انتم كي نهبط، تشوفوا كيفاش نهبط ال plaque، تهبط هكا تيك تاك مش تبقى تقلع لكم في الشعر وتقطع فيه. تحطوا OK ال plaque normal هكا كيما الشعر، تدوروا الشعرة، تدوروا السبله، وتزيدوا تدوروا ال plaque تو OK، وتبدوا تجبدوا بشوي واحدة واحدة. وكل مرة تهبطوا كي تهبطوا هكا بالباهي تزيدوا تدوروا OK. قاعدة نطلع عليكم حصيله من تحت هنا، رخفت برشا désolée، اما مش مشكلة باش نعاودوا فرصة للي ما فهمش من الاول. حطوا ال plaque، ندوروا السبله، ندوروا ال plaque ونجبدوا، وكل مرة كي تجبدوا هكا تحبسوا شوية باش تسخن البلاصة معناها، وتزيدوا تدوروا كل وين تهبطوا تزيدوا تدوروا وتدوروا الشعرة bien sûr. ما فيها حتى شيء يا راه normal، راكم فهمتوني normalement. ريتو كان مجيناش عاملين السيروم توري الشعر تعمل، ومن بعد كي تجي تهبطوا اخر شيء هبطوا هكا في ايديكم وخلوها تسخن شوية، خليها تبقى شده سخانه في يدو. اما ها هكا bref، خلوها هكاكا ما تحلوهاش directement باش تشد ال forme باهيه. ها حبيت نشارككم ال résultat final نتاع الشعرات كلها بال plaque، بلاش Babyliss يعني بلاش hair curler، كلها ب straightener. Voilà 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 ريكومنتي زيت، مش عارفه كان ظاهر لكم ولا لا. انا bref تحصل على résultat impeccable كيف ما يحب قلبكم ويشتهى. وتزيدوا كي تكملوا تعملوا لها قرايه سيروم باش هكا les boucles، خاطر حبينا ولا كرهنا، soit plaque soit lisseur، soit lisseur سمعنا، soit plaque soit Babyliss، يخلي الشعر شوية fade هكا ويخسر شوية من اللمعة نتاعه. Donc ديما بعد les couples، بعد les boucles، سامحوني الكلام قاعد يضيع مني اليوم، بعد les boucles تعملوا hair serum. That's it that's it that's it that's it. بصراحة نوريكم وحاجه فيها تقول لي ما توري لهمش، نعرف الناس الكل تشتهى، انا بدي نشتهى بصراحة. اما باي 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 يحرم العز والدليل بعد الوالدين. Déjà كم تشوفوا في شطرت مكياجي وشطرت دنيتي، قلت لي هاي، قلت لها tout de suite، سيبت المكياج سيبت كل شيء. تو هذاك نفطر وحدي باش تفطري معايا منها ما انا وياك شمس. شنو نديرو صاحبي نعطيك نعملك صحن اخر؟ نحب واحد باهي كولي صح عليك. قلت لك عليك مامتي هي تحية للماكله بلاش بيك بربي. هاي افطري هيا ما صراحة effet ال mascara قداش يبدل. انا الحمد لله راه شوافري طويلة ومليانة ومعبين معناتها بالباهي، اما كيف نزيد الماسكارا تولي جمال على جمال. هاي جت ام الجمال، تعالي قلبي. اليوتيوب ديفايس التلفزيون في دار شو تقول؟ تعالي الحب وري لهم وانت بالروج كي بوجي بتلي تفيحة يتعبك من غلط الجنة نجاوب. هاي. شوف انا اعمل لك المكياج. لا. لا تحبش مكياج معك. تفزي لي الجمال اللي فايقه بيه، تفزي لي البشرة نتاعي. ما تتهبل راهو. And I am saying this as a professional. لا مش خاطر امي، ماما بشرتها تهبل اصلا. ماما عندها البشرة خلاص. à part كيكه، à part كيكه، اصلا نوعية البشرة ماما انت البشرة نتاعك حاجة بين البينين، بين ال oléeuse اللي هي البشرة الدهنية وبين ال intermédiaire اللي هي البشرة ال normale معناها، فهمتوا؟ واللي هي اصلا البشرة هذه ما تجعدش فيها. مثلا انا البشرة نتاعي تسمى sèche اللي هي البشرة الشايحه برشا. يهدقك ربي. قدرة ربي زيدوني عوامين اخرين تلقوا تشوفوا تجاعيد. انا جبدوا ضدي تجاعيد. شوف كل واحد اذا في اول عشرينات ما كانش موجودين. كل واحد عطيها ربي على قد قلبها. هات تشوفي، هات تشوفي، شوفي. انا قلبي باهي، بشرتي سمحوتي. حابة نلبس outfit سمح، اما الطقس هذا ما يشجعش زح مش نجوى. والله يهبل الطقس. انا بلك ديما نقول لك الطقس هذا يعجبني انا. على الاغلب تنغلب نلبس سيت عندي noir وانا مرتاحة. عرفتيها ناهو السيت كل نهار كل انا ماشية جاية بيه. Velours. في ال noir. اي عرفت. ام لوحتك هنا. انت السمح. انت هي السمح. انت bonne année، ما تقولي لي bonne année. جاب السمحة. جاب السمح. قولي لي بربي خشي فينا بس. يعطينا راك. انا ريتهم في شقيعتك لي وراك ضيعتينا راكي. ها هاي كيفاش انا ضيعتك؟ انا لين قمت نصور تلمو انت ما جيتيش. انا قائمة مهام، عندي تنظيف وعندي ماكله. اي وانت اش بقيتي تعملي؟ وانا مش عملت سلاطه ومش عاونت في اي سلاطه بالعصمان عملتيني. هاي حسيت خلينا نكملوا نحضروا. كما يحرز لك امي، يحرز لك كل هذا بالنواظر نجيبهولك. كل عليك. من بعد نحكي لكم حكاية العلاقة، مرة ثانية في الفيديو تحكي لكم حكاية العلاقة. وست الحبايب ها حبيبه تشيراريرا، قولي ما تشيراريرا. نحيكم تويكي يا سيبا. كملنا صورنا ال reel، كنت معلقه هنا من التليفون خاطر نصور في reel، ماني قلت لكم. كملت صورت، برا عملوا لي جيمات وكومنتات وكتبوا لي احلى شمس في الدنيا، الله لا يقطعك ولا يقطع يوتيوباتك وفيديوهاتك وريالاتك وانت بالسوشيال ميديا او لا احد. اللهم امين. شنو هذه امين؟ يا اخي مش دعاء، قلت لهم اكتبوا لي شكرا. هذه هي هذا اسمه الدعم نتاع الام. ريتو ايش ما نقول اللهم امين جملة واحدة. قلت الله لا يقطعك يا شمس، قلت اللهم امين. شفتي كيفاش مركزه معاك راجل. باهي حصير بيك قلت لهم راني خليها زيتنا كعبه وانت كعبه. ها مش كيما اسماني سكتي، مش كيما اسماني سكتي حتى ترى. هاي نخرج دخل بيتنا قلوبه تو نروح ننظفه. تخرجينا في الليل والله. اخرج. شي يقول هو المثل، واش يخرج العروسة من دار امها. هذيك انت مش اما شي يخرج العروسة من دار بنتها. عاد انت العروسة في دار بنتك. هاي وري لهم ال outfit. لبسنا كبيت لما ما عادش تشوفوا حد شيء في ال outfit هذا الموجود. الحمد لله هكا ولا نجيو. الحمد لله وشكر لله. هاي شكون كنتي تمدي لي تو؟ جبت عندي امس l'euro. امس حطيت اورو في الشريون تي باش نمشيو ناخذوا، ما حطيت اورو فضحتها عليه وماشيين جايين رجعي لي l'euro، مدي l'euro، هاتي l'euro. نرجعك l'euro. خلينا نحكي لكم حكاية العلاقة نتاع امس. روحنا بقفه قد راسي كبيرة رزينه باش نحكي لكم. قالت لي نهز معاك، قلت لها لا ما تهزيش معايا نهز معاك. هنا تو كي لخصتها لكم، اما هي راهي وحق ربي لقي شيحتهولي والله العظيم الا نهز معاك برضاية قلبي عليك، نهز معاك هاتي نهز معاك. تعبت تجويبها كل مرة اكثر من تعبت كركير القفه. هاي قلت تحب تهزي. انا الحقيقة في باليش هي قريبه للدرجة، هي تمشي برا هكا ما نمشي هكا يمشي ما قاعدين هكا واحنا رجلي ماشي شايفات ولابسه القفه هكا درت لها شطها بالقفه وهي سكينة تاكل في ساندويتش تلقاها مروجه ما عرفتش روحها وين. صدقيني وزارتي كثير في وسط. تراها جاتها بالغدره وليل ومشي تشوف قدامها وتاكل فك الساندويتش وسكينة سخفتني شدك الساندويتش وخايفة ماماتي. حتى انا عشان نقول لك خلاص معك والله انا سكتي. قضية فلوس عليك واحدة بلادي دي واحدة بلادي. تربيتي يا ما تو ما عادش تقولي لي خلاص نهز معاك. مادام حالنا عليك صدقتيني قصينا عليك عليك. وانا قلت لك ميمتي انا هكاك مرتاحة كي نبدا انا هازه. والله قاصده تضربيني والله مش مشكلة عني والله. هو قاصد تضربك في باليش باش تجيب القوة هذيك معناها. هذاك هو. هاني حكيت لكم قصة العلاق. توا هابطين ماشيين شتوتغارت، باش نخرجوا نص النهار، توا 3 تاع الصباح. حاسي لا والله كانت 8، بعد ولت 10، بعد ولت نص النهار. نص النهار شدينا فيه صحيح، قلنا نص النهار في نص النهار. هاكم تو كي تشوفوا 3 نتاع العشية خارجين، مش مشكل، الفايدة نعملوا جو هكا ولا هذاك. ماشيين محطة الكار، نزلوا الكار نهبطوا لوسط البلاد الرايتنج في Bahnhof، ومن ثميكية نهزوا ال train شتوتغارت. تعرفوهم هكا العباد اللي مسافرين هكا ملغمين بالدبش ومحشورين. هذيك انا كل سفره كل نجي مروحة surtout لتونس نبدا بالدبش، وديما مستحيل نسافر ب bagage واحد، لازم زوز باجاجات، وال bagage ديما نقص bagage زايد وباقي ما يكفينيش. surtout مروحتش تاخذ دبش خشين وكل منهم. مرة والله مروحة لبست 3 كبابيت، كبوت وكبوت ما وكبوت با. توا اصلا ما تترينا فروسيه، مشيت لبش الفروسية منهم هاك الخوذه، قلت لها البسي الخوذه نتاع بنتك تجي مروحة باش ما تهزش espace. ماشيكي يا ام، ماشيكي يا ام، لبسيني ال casque نتاع الفروسية عليها لابسه كبوت با عاجبك. كنا داخله كنا ندحدح في المطار. بربي تصوريني قولها خايفة لا تطيح الطيارة. نحمي في راسي خوذه حماية. دوك ما بيتو فين دابا كي ندخل المطار بال casque شنو هذه؟ خوذه حماية. قلت لك نحطها في الساكه، قالت لي قول لهم البهيمة اللي يسافر عليها من مراكينها بربي. لا حول الله يا ربي. والله نقول حاجة entre parenthèses، والله العظيم لو كان نعرف مثلا يستلزم الامر. نعم نلبسها، يستلزم الامر تلبسها. حصل. وينك حبي؟ شبيه؟ قول يرحم والدي. خلنا نفرحوا بها. خليكم الكل حبس قدامي انا. ها تجي حل جديدة برا، ما عاملين افتتاح لهنا. ها وين نشق الضوء الاحمر عاد، ما يقولوش بدويين في العاصمة عاد نجيو خليهم يفضحون. لا يقولوا بدويين في الريف، احنا وين؟ في ريف المانيا. تو هالبنيه ذا كله تقولي لي ريف المانيا. بدويه في المدينة، حتى هم بدويه في الريف. انت تو المفروض كي نجبد التليفون تفهميني باش نفضحك. شنو هذا؟ سكر حطي. شنو هذا؟ حليب. لا لا حليب حطي. نحط لك من 4 من هذا. لا لا حطي لنا شوية كاكاو. نحط لك يا ست الكل هاي كاكاو. والله يخرج لسانك على برا، نزيد نرشش لك فيه كاكاو. حالي ولا حلو. تضحكينا قدامنا الماء. اشربي طيب كاكاو. سمحك نخلط الكاكاو ولا خليك؟ خليك هاي حاضر. تضحكينا قدامنا الماء. حتى شوفوا يقدر هذا، قلت شوفوا الكار ما شاء الله عليه يقدرنا، جاي من قفصه ضيوف عنده يحبس قدامي. قلت لي نتاع ال train تجي يحبس بعيد. عارفين نعايروه، قول له والله تحشمها ست الكل جايتكم من تونس، من الغربة، من تونس في الغربة، من قفصه بالذات، ضياف عندك جاية من الغربة مسكين قدامنا. ربي يهديه. هاو شربي قهوتك وشربي بالكاكاو. صح يا مني، انت احلى ام في الدنيا راكي والله غزيله. بربي شاكم في بنات مشي تهب سمح قولوا غير هكا ترى. هايلة امك هايلة. هيا مرحبا بينا وبيكم. احنا في بالكم انا اول عام في المانيا سكنت لهنا. اي اول عام في المانيا سكنت لهنا. تفرج سيدك تو انت فاسعه وحسب روحك في اثنين. يخص خليها تمشي وحدها توا. باري وحدك انا هابطين. حسيت الكل مش تدوري في المول هذاك هو، خاطر مبقاش عندنا وقت. قلنا خلينا نمشيو كان المول ونقعدوا نركشوا في المول، واصلا الدنيا باردة. هاي يا سيدك مرحبا بك في الحضارة. ما تسمي وصلتي توك يا شو مالا هاربه قبليك جا المترو هزيتي روحك وهاربه. بلاصة سمحه. حاجة بلاصة سمحه. مالا خلينا ناكلوا كان البلاصة الخايبة. هاي نهار اللي حبيتي تحوزي، نهار اللي هي محطة واحدة نجيو لحد لا تحوز لحد شيء. هاو سيدك الميلانيه، يا حسرة يا حسرة. كنت عندي سوفينيريات لهنا، راني اول عام وقت في المانيا ما قلت لكم كنت لهنا. اجري الحب، اجري اجري على الترانات، اجري كل غزاله. ها با با با، انا متاكدة هذه، انا متاكدة باش تدخلي لهنا ما عادش باش تخرجي يا ما. هذه توا باش تدخل وجهي كان مازالت تخرج والله العظيم. انا ساعات نبدا هي في تونس نصور لها بالفيديو، معناها نضرب بالسوايع قاعد. ايش وضعك؟ هاي بدت الزينة نتاع نويل، ما يسالش حنا، ما يسالش، تعدي على راحتك. هاي لله تحضر في روحها باش تتصور. والله عجبتني انا الزينة هاي. ست الكل. كان ما خانتنيش mémoire، Primark لا علاقة بالبلاصه هذه. ما خدتش على Primark انا تو. نسيته المول نجيو في بالك هذاك Reserved هالشيء معناتها Primark من غادي. هاي لازم نتفكر شوي. انا عندي برشا. شوفوا امان الكبوت هذا مزينة، ماما شافتها قبل déjà في ال Primark. توك نروحوا نعملوا لكم haul، تعملي لهم haul توري لهم شي شريتي نجيو تقول لهم مشترياتي. لا لا مو نشروك bagage اخر. خلينا نوريكم عجبني هذا في ثم هذا في البيش تحفون. حاسيلو كلهم تعرضني حاجة مزيانه نوريلكم. bien sûr مزيانه في عيني في ذوقي الاخر. هاي ماما قسيته هذا خلينا نشوفوه. مزيان على الاخر ماما. مزيان. ابعدي غادي شوي. مراية sûrement فما باش نلقى. هاني مراية ها. جاها مزيان ماما. لو جربتها L حسيتها كبيرة شوي. توها جربنا ال M. احسن جاتك يا حبي. جاتك احسن لا نجيو يا حبي. وراي يظل حتى ال S لهنا كبيرة ما مش ما تجربيش XS. خنوريك في الفيديو باش تفهمي روحك. استنى ال Primark ما بقيناش برشا برشا، مش تك تك الحقيقة في ال Primark. وتوكي جينا لل DM كنروحو تو تعمل لكم جي haul الحاجات اللي شريتها باذن الله. Bon ديما حاجتنا بحاجات تافهين على الاخر. كابري وري لهم اللمجه نتاعنا. مش جيعانه، مش جيعانه، هي المقرونه مسكينه ما كلت حتى شيء. كعبورة مرته هذا منظر تعب تعب. شوفوا مبنها موجودة في ال DM بالليل، البنات جربوها، كان جاتكم فرصة باش تجربوها بنينه. محشيه من داخل بالشوكولاته والبوفريوه، كريم بوفريوه. البنات وقتها احنا تو كيف Reserved خلينا نقول لكم انا مزيان على الاخر، موجود راه en ligne. كان هكا نحط لكم ال lien تاع تحت صندوق الوصف، خاطر انا وقت لقيت حاله بينه هو وبين واحد simple، في الاخر اخترت simple مازلت ما شفتهاش يعني مازال ما جانيش للدار. اما تو كي شفت هذا في البوتيك بصراحة ندمت وعجبني هذا اللي بال gold ازين برشا من ال simple نتصور. من الاول خاطر كي شفت هكا les cintres وكل قلت برشا معناها كل، اما كي لبستها في الدنيا بصراحة طلع مزيان على الاخر، مزيان مزيان vraiment مزيان طلع ومرتاح. دايما نهار ال shopping في ماء باش نكملوها لهنا الفوق. بلاصة وين مامو bien sûr نجيو قلت لها تنجم تختار. هاي نحكي له كل واحد شو يبيع. هذا تركي كرهتيهم صور الاتراك لا كرهتيهم ها مسكينه قد نجي مع الحلال على الحلال نهار كل عند الاتراك. زمان هذا restaurant كامل شنو يبيع؟ يبيع في الفريت. يا جماعة عندك برشا فازات تنجموا تشرو فريت بالشاورما، فريت بالدجاج، فريت بالدجاج و sauce champignon، اما حاسه ال base نتاعها كلها فريت. عجبتنا الفازة حسيت. جيت هاني خذيت الفريت واحدة ب chili cheese محب بالجبن، وخذيت زاده بالهذيك كازوز كارتوفل الحلوة، البطاطا الحلوة حبيت ما نجربها، مش عارفه est-ce que جربتها قبل ولا جربتها بالله هذه قبل ولا؟ البطاطا الحلوة جربتها قبل في الدنيا ولا؟ لا هاي جربتها. تفضل. هذه البطاطا بالجبن، وخذينا هذا واحد ما حبيتهاش زاد. عرفتوها هذه شنو هي؟ ال bibliothèque، Stadtbibliothek نتاع شتوتغارت، ما تبدلت شوي. طلي نجيو معاي. Les étages هذاكم من داخل كل واحد فيه حاجة معناها. هاي ست الكل. اجي نطلعوا حتى étage، نهضموا نطلعوا. هال projet تاع شتوتغارت هذا وقتاش باش يوفى يا اخي؟ ملي ناس كنت ساكنة في شتوتغارت وهم عاملينه وها باش يكملوه. اصلا على اساس هو اسمه جاي اسمه شتوتغارت 21، يعني المفروض يكون 2021، هذا دافعينها في 25 وهم لتو شيء. ربي ان شاء الله ينوب عليكم يا جماعة ساكنين في شوتغارت ويكملوا لكم ال projet. نجيوتي مسكينه كل بلاصة ندوروها. علاش احنا في تونس مشنا هك؟ علاش لابسين في تونس غير؟ علاش لابسه في تونس غير؟ علاش مخلينا علينا احنا العيشة في تونس؟ شبيك انت يا حنان؟ الدور تقولي عليه احنا الخلعة في تونس سمها 30 دينار. عليه والله حرام. حوايج لهنا تو كيما كدوات نتاع باباك هيك الفيتامين واحد الكل نجري فيها سبك في تونس ب 50 دينار، لهنا الواحد ب2.5 اورو. جا عاولناه حتى كروحنا نجي نهزهم له. يظل باكو معنيزيوم باكو من قطر 20 في 50 دينار باكو باكو. لهنا يجيبوا لك عوله 50 دينار. باكو هما كبار خلاص، اخرين باكو صغار شمس. وباباك يسف فيهم سفان. زي عين الراجل خشم هذيك عافية بابا. اسمعني تجي انت يقول لك جيبي الفيتامينات باباك، تجي وما يقول لك جيبي الفيتامينات باباك، تجي ما جيبي الفيتامينات باباك. ياسر كل شيء الدنيا ياسر. غلطت في تونس، غلطت على المواطن ياسر، غلطت تونس غلطت ياسر صراحة. فوت من القيمة، فوت من القيمة. عاه ربي خلينا نعطوه شد هيك يهز ويقول على الغلاء المعيشة في تونس. لا لا والله يا شمس والله. والمال المقصوص عاد انت نقطة ضعفك، نقطة جرحك المال المقصوص. والله العظيم قبل نتفرج على اللبسة يا شمس كيفاش رخيصة، كيفاش الناس كل لابسة بالكدا، يا اخي شبيها تونس؟ ملزوم علينا نشرو راك بشهرية، تشري كابوت بشهرية. شوفي كابوت الله يا اخي معتمدة ويلي. لا لا شوفي الكابوت قداش اللي خدمت انا ب 32 اورو. والله صدقيني يا شمس هذا تجيب 250 دينار في تونس. ليش كيف ما هك؟ ياسر علينا الحق، ياسر نخصونا. تسمي ال vlog رسالة مواطن. رسالة مواطن تونسي والله بالحق. راهي الناس كل تحب تلبس بالكدا، تحب تاكل بالكدا. سيسونا شوي سيسكم ربي. في مطلب مدام ندرس الوضعية بالباهي وغدوة نجاوبوك. شوف ما ترخصش تتعاقبي انت. حسيتها هما هاي مرة عاركة على الترانات و transport. زرت السياحة كل دوري بيا. عاركة على ال transport والحالة ما كنا نترك في transport بفلوس عندنا الغابات شبه غابات ما عندناش هكا. مش بالضرورة يلزمنا نسافروا. خاطر انت تنقلي. اما باش نلبسوا باش ناكلوا بالضرورة يا شمس. ياسر اكثر من القيمة، ياسر ياسر. تفرجوا في ست الكل وهي تهمل اخضر تتهامل قريب 10 نتاع الليل. كيفاش تقولي على الوقت الظهر؟ فمرتك هاي 10:30 الدار يمكن تجي 10:30 10:15. يخرج فيا، شوف شكون يخرج فيا ويروح بيا 10 تاع الليل. بس انت تعمل شيء ولا شكون نشوفوش. شوف على شيء نقول لها نروح. اما خرجنا 4 تقولي لي من 6 نروحوا. كذابه كبيرة. حصيلة وانا تو مروحين هذاك هو تعشى كذاب. اذهب انت الثعلب زودك خشنون يا كذاب. هذه بنت صاحبتي تغني بالاغنيه كيفاش تغني. حصيلة انا تو مروحين، كملنا تعشينا قلت لكم هزينا ال transport تعبنا شوية ما انا مروحين. هل تحبي شيء بلاد؟ انا قلت لك ما نجيو عندي pipi. الا ما تفضحيني هكا بالمكشوف عاجبك. هو راه كان عاطي ربي نقول لكم صباح النور، سامحيني صباح الخير، تصبحوا على خير. سامحيني صباح نقول لكم صباح النور خاطر امس رقدنا روحنا تعبين ما سكرناش ال vlog باش نسكره تو. نادي الحبايب نسكروها مع بعض. نمشوا الكوزينة جاي عامله شوربة غداء، انا فايقه نص نهار توا وقت الشوربة الغداء. تعالي جاي والله لك قدات اشعر شبينا منظرك الحقيرة. قلت لها جاي خلينا نقفل ال vlog، قالت لي لا لا خلينا نطفي شعرك. مجنونة واش بهاني ناكل مجنون والله راني عارفه شعري كيفاش منظري. كل واحد وقراره، ما نحبش روحي كي مجنون. هاي نجوى اللي ماشي كي مجنون وهي بقت سايبه سبله منا والله العظيم. بري بري لبسي اكري روبه وتعالي. بري اكري روبه وتعالي. اكري روبه ونجي. بربي ما قبل نقول لهم بني وعدناهم باش نوريهم واش شريتي، نوروا لهم يسالش. باهي مش تقريبا حكاية تافهة هي راهي نتاع ما حكاية تافهة مسكينه بيجاما ومسيسيك وصابو. اما حتى نعملوا لها order online. اما خلينا نوريكم هما البيجاما باش كان لقيتها في بريمارك. الحقيقة نحبكم الناس الكل تشروا كيفها تعمل. والله العظيم نلبس. في بالكم ما فيها الصنعة هذيك يلبس حد حاجة كيفها ما عادش تحب تلبسها. انا عادي بالعكس نحب نعمل match match. انا ومريم صاحبتي نحب نلبس معاها كيف كيف، نحب نلبس انا وما كيف كيف، نحب نلبس انا واختي كيف كيف. تعجبني الفاز. قومي خلينا نمشي نوري لهم بيجاما. ها؟ نوريهم نوريهم. ومساكك. مش نوريهم. والله انا مش بكون بعد انت ماشي اعز لي من جماعتي. صافي اماني ما يسالش. بسم الله. هاي أصال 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 عسلام. انت توكي انا دخلناك في اخر ال vlog، اما بعديك تفرجي في اليوتيوب تشوفي ماما كيفاش مشي حابة تجيب لك الخوذه نتاعك تلبسها في المطار. والله قلت لها تمشي سالي السور. أسال قلت لي وين باش نحطها الخوذه؟ قلت لها البساها normal في المطار، ما حبتش بنتي وراسك انت اللي حابة تلبسها. اش قولك في امك؟ عليها ما خويتي. انت تقترحي زاد نلبسها كيما شمس؟ نسيتي احكي لها صار على ال hoverboard، هذه ال hoverboard باش تنصفوا لها معناتها كي hoverboard. يطلعني ام شنو صراحة. اصلا كيفاش نوصفها ال hoverboard؟ ال casque تلبسيه بالبيبه نتاعك. تسمعوا في الام المتنمره اللي عندها. اسمع تلبسي ال casque تاع البيبه نتاعك. شوفوا ها هي البيجاما اما تقهر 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 بيجاما نجوى هذه. اصلا انت تتعدي كل شيء من شينا. اي ما كنت تحكي شموس. ال vlog اصلا ال vlog هذه البيجاما نتاع ماما. حتى كان منظري خايب. هاي حتى صار في روحي دخلت مشكلة انها خايبة. لا الناس كل تبدو خايبين محلاها بيجامات كذي منين صار وراها بيجامات كاملة صوت. تدوري لهنا يا بنتي تاع اماني خلتها كرفتها. صح البنت هكاك بنتي نحب الكرافه كي يوم خلتها اماني في ال marron نتاعها قالت لي ماما باش كي نجي نلبسها. صح البنتي صح البنتي خاطر توا ما عندهاش باش تباني بروحها. للي بعد نشرو هاي بنتي الغالية قولي هلو في ال vlog. اش انا وياك matchy matchy صار دخلي ايدك فيش فيها الزينة بال blanc حتى انا وياك matchy matchy. ريت تشبه لبست انت. هاي شوفي انا وياك matchy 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 matchy. اسمعوني ما تو تسال في اساله قلت لها بجا ربي لازم عليك هي ال casque ارحميني بامك ما تنجميش تلبسي bonnet bonnet في بلاصة بقلب وانت تترين. ربي ترضاكم في المطار لابسه casque. والله نرضاها انا على ما روحت مرة لبست talon يا بو قلب في مطار نضرب talon تشق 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 على خاطرني حبيتها هو ال talon تاعي انا حبيت نروح به و bagage ي يتعبى بتبشهم. ها هاي تصدقوا بالله باش نحكي لكم خلف الكواليس والله تعداوني اللي نحكي لكم فيه صحيح. يعني انا مرة على مرة نروح حتى الملابس الداخلية للناس. ما تلقي في دار باباك. اي احكي لهم مرة وصلت ناس في slip ات باق. والله هاي اصاله تعرف هالفاز. اصاله احكي لهم لبست قبل slip ات با ولا؟ والله العظيم ما هزش دبشي نبدا نكركر في بوشيتهم الجهة هذه surtout اللي تشوفها بنت الحرام نقول لها صار اعطيني slip اعطيني خلعه اعطيني وهي تبدا تقول لي انا نلبسهم يا صار باش نمشي 20 slip في النهار. جاني بامسي كي يسمع فيا نعارك ونعيط ونسب ونعارك فيش ما عطونيش هو قال لي بنتي الزين تاعي قلت له يرحم باباك هاجي قسما بالله. سمعني كيفاش نعاير فيهم ونسب. انا الحقيقة راني نجيب ونكركر اما نذلهم عاد من بعد نبدا نعاير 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 باش نقول لكم. لا حول الله يا ربي لا حول الله. خلينا نطلب ربي مني اختي مني اختي في البيت الاخرى تطلب فيا. نطالبوا بالتليفونات احنا. ثاني خلينا نطلبها. خلوني حتى انا نعود نركح حنطيناتي كيما تعمل ما قبل كل فيديو. ما يركحوش المشكل هل les antennes هذا ما يركحوش. bref حاسيلو اعتبروه ليل واعتبروه شيء لم يكن نكذبوا على بعضنا. bonne nuit bonne nuit سمحي سمحات bonne nuit سمحين وسمحات. لا بالحق توكي عبر ونهاركم زين. احنا على عكس امس خرجنا كل يوم من نهار ركوشي في الدار نمشي كل عشية باش نعملوا marche هكا ولا هذاك هو. فهم هاي بعثيلي بوس. الى اللقاء bye bye.